احتلال اليهود في فلسطين. هذا الشعر بقلم نوفل ماستر ميل في بحر الكامل. متفاعل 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 رفع البكاء من بلاد المسلمين قرب الأنام إلى القيامة مسرعين ظلم الطغاة بأن هول جناية وتصيب دوما في البريء الطاهر تتمايل البنيان أطفالا أنين وتصب نارا دون رأف الساكبين وتلاشت الأولاد من أسر حميم وتضاعف الآلام دوما ناظرين فئة اليهود ولم تكن أبدا مقيم متهملا بعقاب عهد الفاجرين بسماحة الأبناء كنتم حافلين بكمال رأفتهم كرام التناعمين غلبت يهود على البلاد شنيعة وبدون ذكر مساعدات فلسطين جعل الشجاع الفاتحون سلاحهم بخشوع قلب دون خوف القاتلين منح الإله سماحة وحماية وكمال نصر بالملائك فاتحين سنرى البلاد المسلمين متناعسا لسكون عيش ما أجابوا سائلين عزمت صهاينة ومن طبعت بها وبدعم مال والصداقة مقبلين صعدت يهود بسوء غرض قلوبهم بعداوة لرجال أرض المؤمنين شهداؤنا المقدام أنتم مفلحون عجبا لأمر المؤمنين الصابرين وتطير يوما علمكم أعلى السماء فتلاشت اليهود أبدا خاسرين يا ربنا أنقذ أخانا المسلمين من ظلم فجار اليهود الفاسقين.